اهلا اهلا. ولا وين؟ هايبر ماكس في مجمع 360. اذا ناوية تتسوقين بطريقة ذكية وتوفرين، مالك الا هايبر ماكس. منزلين عروض وايد حلوة مع gift voucher، مثل ما انتم شايفين ماركة ريفلون، طبعا معروفة وغنية عن التعريف، وويستنج هاوس وماكينة الحلاقة GLD وبراون للعناية المنزلية والصحة المنزلية، وأجهزة قياس الضغط وبعد قياس الحرارة. الاستشوارات ما تطوف، المنظرة هذه تهبل، ما طوفتها على طول. وعندكم حتى جهاز السبا، الخصومات تهبل، السعر قبل كان عالي وبعد وايد راح توفرون. ومثل ما انتم شايفين ماركة براون وويستنج هاوس هم غنيين عن التعريف، السعر قبل عالي مثل ما قلت لكم، لكن بعد فرق واضح. أنصحكم انكم تمرونهم ولا تطوفون العروض، جودة عالية وسعر أحلى، يعني ما في أحلى من كذي. شايفين؟ ترى كانوا مقطوعين وردوا. اللون الأحمر خيالي، ماكينة الحلاقة ما تتطوف، فيها 6 مواسة وهي digital، شنو أحلى من كذي؟